فأنا بفضل الله عز وجل ليس عندي ذرة شك واحدة، ليس عندي ذرة شك واحدة أن سوريا بأكملها ستتحرر، وربما تكون حماة ومناطق التي تفضلت بها مناطقهم تكون يعني من أولى المناطق التي تتحرر بسبب قربها من إدلب يعني. لكن نأخذ عليكم عهد أن عدنا إلى حماة أن تستمروا معنا إلى دمشق وتكملوا معنا المشوار يعني إن شاء الله. الله يبارك فيكم إن شاء الله. وأنا كنت جلست في جلسة قبل تقريبا 3 سنوات واجتمعت مع أهالي حماة وأخذنا وعد منهم إذا الله عز وجل من علينا وحررنا حماة أن تكملوا معنا المشوار إلى دمشق. قد فعلتم ذلك، الله يجزيكم خير ويبارك وفيتم. يا فاتح الشام يا فاتح الشام، هذه الشام شاهدة بأن فضلك بعد الله منجيها. قد زادت الأرض قدرا حين سرت بها، وكنت فيها زعيما كنت حاميها.